والله العظيم يا جدعان انا تعبت من اللي انا فيه صراحه، يعني ما انتش عارف هو في ايه. ودينا عمالين شغالين اهو في البحر، ما احناش عارفين هنخش منين امتى، والشغل مش عايز يخلص، واحنا تعبانين قوي قوي قوي. مش عارف، البحر عالي على طول يا جدعان، البحر عالي، نفس البحر كده يبقى حلو عشان نعرف نرتاح. وعندنا فنادق، عايزين نطلع الفنادق وننزل الفنادق، نحط الملاهي نشيل الملاهي، ويخش المينا ويخرج من المينا. طب واخرتها ايه كده يا جدعان؟ مش عارف، انا مش عارف. وواحد واحد اسمه علاء قاعد قلبه قلب اللي جابوني، قلت له حط زيت المكنه وحط زيت المكنه، قلت له حط زيت للفريدو وحط زيت الفريدو، طب حط زيت العمود وحط زيت العمود. طب هو بيعمل حاجه تفشل يا جدعان، ولما تفش واحنا في البحر هنغرق. والله العظيم انا شفتهم، والله انا شفتهم وحطيتهم. العمود بشوفه والماكينه بشوفها والفريدو بشوفهم، اعمل ايه بس؟ انا تعبت في البحر رايحين ومن البحر جايين ورايحين على طول، وفنادق جايبين ومناجم حاطين، ما عندناش عارفين. ابو العيله ما بيكسحنيش.